نحوينا كضيفا أحيا مقدمه أوقاتا فينا تثرينا أوقاتا فينا تثرينا يا جامع خير يجمعنا بالذكر سيبقى يرفعنا تجويد حفظ إتقان في وقت فيه منافعنا أحيا مقدمه أوقاتا فينا تثرينا أوقاتا فينا تثرينا والجامع هذا الياقوت للأنفس فيه لنا قوت والطالب جد فكان له يستغفر في اليمن الحجو يستغفر في اليمن الحجو يا ضيفا أحيا مقدمه أوقاتا فينا تثرينا أوقاتا فينا تثرينا رحلات شتى وفوائد جلسات حلت بفرائد فمنافع جامعنا تترى بنشيد يزهو بقصائد بنشيد يزهو بقصائد أحيا مقدمه أوقاتا فينا تثرينا أوقاتا فينا تثرينا فهلم إلينا ولنبقى نتلو القرآن به نرقى فالناس إذا هم هجروه اضحوا يا قوم بنا غرقا يا مقدمه أوقاتا فينا تثرينا أوقاتا فينا تثرينا سن اليرع فدوانا فغدا يسطر ما أراد وقنانا فانظر بعينك ما ترى بتفكر أرأيت أعظم من إلهك أتقانا رفع السماء بلا قواعد فاتلت سبعا طباقا شداهن وصوانا صقل النجوم النيرات فأزهارات وجلى الكواكب في الفضاء وكونا وجلى الكواكب في الفضاء وكونا سبحان من سن اليرع فدوانا فغدا يسطر ما أراد وقنانا فانظر بعينك ما ترى بتفكر أرأيت أعظم من إلهك أتقانا كل يدور وليس يزحم جاره أعجاز من فرض المسار وآذانا لا الشمس والأقمار تدرك بعضها كل له درب يسير ومنحنى كل له درب يسير ومنحنى سبحان من سن اليرع فدوانا فغدا يسطر ما أراد وقنانا
كما ترى بتفكر أرأيت أعظم من إلهك أتقانا والشمس أشعلها وقدر نورها فمضت تحرك من ضياء ألسنا تطوي الظلام على الظلام أمامها وكأنه جهل المسالك وانحنى وكأنه جهل المسالك وانحنى سبحان من سن اليراع فدوانا فغدا يسطر ما أراد وقننا فانظر بعينك ما ترى بتفكر أرأيت أعظم من إلهك أتقانا والبدر أسحر كل عين حسناه وكذا الجمال من اللطافة يجتنى والأرض ألبسها بحلة بهجة من كل شيء قد أفاض وزينا من كل شيء قد أفاض وزينا سبحان من سن اليراع فدوانا فغدا يسطر ما أراد وقننا فانظر بعينك ما ترى بتفكر أرأيت أعظم من إلهك أتقانا أرسى الجبال الشاهقات لحفظها أسرى الناسيم على الفساح فدندنا سلخ الظلام عن النهار لحكمة أمر النهار إلى النهوض فعمانا أمر النهار إلى النهوض فعمانا سبحان من سن اليراع فدوانا فغدا يسطر ما أراد وقد